أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من أجمل البلاد العزيزة على قلبي. طبعا أنا من أول وهلة كده، من قبل ما الفيديو يمشي، عرفتوا أنا بتكلم على إيه. أنا ماشي على كورنيش حبيبة قلبي اسكندرية. طبعا انا من اجمل البلاد اللي بتمنى طبعا لما بتجيني فيها معاينه بروح واجري عليها بسرعه، لان فعلا انا بحبها. لكن انا لما بمشي على الكورنيش هوريكم اللي انا بشوفه كل مره، فانا تعمدت المره دي ان انا اصوره لحضراتكم. طبعا الكورنيش مليان ابراج بالصوره اللي انتوا شايفينها دي. كل هذه المنشآت الخرسانية معرضة لأملاح